محمد يا ام محمد، محمد يا ام محمد، ضاق نوري ماني. محمد يا ام محمد، محمد يا ام محمد، ضاق نوري ماني. شو تريد اقول لك؟ النشر والبث الشبكي عباس الموسوي. شو تريد اقول لك؟ ما خالفت لك وعد، منك عذاب ولجمة جروحي، انت جفيت وزيدت نوحي، منك عذاب ولجمة جروحي، انت جفيت وزيدت نوحي، ما خالفت لك وعد، ما خالفت لك وعد. شتريد اقول لك بعد؟ شتريد؟ العبها العبها العبها. هاي احلى شاب من الديوانيه، اجمل تحية من احلى شاب من الديوانيه. نسمع ابو تشوش العيونه واحلى عدسات عباس الموسوي بعد حيلي، والعيون الحضور. يعني قريب، يعني قريب، شوف بيت قريب ابوي والعيون، لو جاء العيون ابوي اهلا، يعني ضياء الشاد ابوي اهلا بعد حيلي. يعني هاي احلى شاب من الديوان. اسمع العيون يقول البصرة، الله الله، يقول البال ابد لا ترجع له، شد حيلك اهلا قل له بعد حيل ابوي. ها يلا ابوي العب العب. وين عباس الموسوي؟ وينه؟ ها النشر والبث الشبكي عباس الموسوي. السيد هلا هلا. ضلعي وكاسر بي، ضلعي وكاسر بي، حيلي اسحاق عليه، ضلعي وكاسر بي، حيلي اسحاق عليه، والفي اسحاق عليه، قلها وقلت لك حيل، والفي اسحاق عليه، قلها وقلت لك حيل، عباس اسحق عليه، والفي اسحاق عليه. اش تريد اقول لك بعد؟ ما خالفت لك وعد. شو تريد اقول لك بعد؟ ما خالفت لك وعد، منك عذاب ولجمة جروحي، انت جفيت وزيدت نوحي، منك عذاب ولجمة جروحي، انت جفيت وزيدت نوحي، ما خالفت لك وعد. العبها العبها بالخشبة. هي هاي هي آل عيون حسين الناصري اخوي وضلعي، وبعد حسين الناصري اهلا. النشر والبث الشبكي عباس الموسوي. العبها العبها. العب العب العب. ايه وينك عباس؟ وينك؟ هاي نوعية هيش هيش. دطوب دطوب للبيت ابد لا تطلع ارجوك. هاي من على الرماس مو مني. نسمع تحية وشمل احلى الفرقة الموسيقية الاصلية باسم ادارة علي الرماس اكيد، والعيون اهل الديوانيه شاب شاب نفر نفر لعيونكم، وبعد اهل الديوانيه الاعلام ويبغون اهل الديوانيه، وبعد اهل الديوانيه والعيون العباس اهله يقول مطلوب داخل الميز، ابويا ابو اخر الميز يقول مطلوب، والعيونه العيون بوجان هاي للزيدان طور النجفي. يلا ابويا ماشيين على الربع طور النجفي، العبها العبها. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. وبعد حيل حيلك يا خالي على حسين علي، وبعد خل اهلا اهلا تاج الراس. ابو علي حبيبي ايو اي اي ايو اي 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 اخاخي لا صح تأمر تطب للبيت ابد لا تطلع ارجوك، تطب للبيت ابد لا تطلع ارجوك، خطب حلوين خايف لا يخطبوك. والعيون امير بوجان وفدو العيون الحلوة، اهلا باشا من الباشا. ويا راسي يميل على الراس ينقط رقه واحساس، اموت انا ظلوم من عند باقو. جايك جايك بيها، هاي اجمل تحية واحلى تحية العيون خطارنا البصرة والرميله، والعيون البصرة وعريس الغالي اهل البوجان ابويا صاحب ارقم على ازياء ابويا. راح نحول عليك عمي على الرماس، وبعد على الرماس واحد بغداد، يابا نقول واحد ديوانيه هيك، والعيون على الديوانيه واحد ديوانيه، على الرماس واحد ديوانيه صانع النجوم عم ابويا اهلا، واحد على الرماس، وبعد البصرة الملوحه الزينة هنا وناسنا ابويا ابويا وحالها اي بعد حيل العيون على عدسات عباس الموسوي، ويبغى واحد ديوانيه. يا ويلي يا ويلي يا ويلي، تعالوا ذوق حلوتنا وامرنا وامرنا، قول ما ردت تأمر وامرنا اخ، وامرنا يا حسين الخفاجي وامرنا وامرنا، قول ما ردت تأمير وامرنا، ونطيع امرك لو نبي حلمني. اي صدق ما عرفت واقول انا وين جبت، اي صدق ما عرفت واقول انا وين شفت، عثار انت حبيب الغايب سنين، ومن كثر الدميع ما شافت العين. عثار انت حبيب الغايب سنين، ومن كثر الدميع ما شافت العين. عليك انت العبها العبها. يلا هاي باسم خفاجه، باسم خفاجه. يلا ابويا هاي الشباب واقفة ليش؟ اعطيني اعطيني ولك وينك ايمن حبيبي؟ يلا ابويا اعطيني الشوق، اعطيني الشوق، خل نلعبهم الشوق، الشوق اعطيني. ايه يلا لا تبخل، يلا ها ايه نسمع تحية هاي.